باشمهندس حسام، عزمتك على فنجان قهوة اليوم مميز جدا جدا، هو بطعم ونكهة الرحلات الدولية. ما شاء الله. هذا فنجان ال coffee رح يكون أكيد معروفة قهوتنا شو هي، قهوتنا اللي هي جواز سفرنا لكل العالم. اكيد اكيد. قهوتنا اللي نحن طبعا من خلال هاي القهوة عم نسافر، عم نتمتع بالسفر، فبنكهة التميز وقهوة بنكهة السفارة الملكية اليوم. والله شوف، هي القهوة هذه إضافة فائدة صحية، إضافة نكهتها طيبة، هي تعطيك، هي مثل ما قال ست جواز سفر حول العالم من خلال النظام المالي المانع. يعني في بعض الناس يعني فعلا يستصعب هاي الفكرة، هي فكرة إبداعية تحتاج إلى عقلية إبداعية. هذا فنجان القهوة اللي أنا دعيتك عليه، تفضل. احنا هون بالفندق بهذا المطعم في أنواع قهوة كثير، لكن شو قهوتك مهندس حسام؟ أكيد أكيد black. ال black. أيوة. تفضل اعمل قهوتك. بارك الله فيك. احنا هاي القهوة، يعني لو انت الآن مش ما معك كود عضوية وأنا قدمت لك فنجان هاي القهوة وتذوقتها، شو رح تعمل؟ والله إذا أنت مش مسجل عضوية وما معك. أعمل لك معي وحدة؟ لا أنا باخذ كامل، ما بيزبط نص، أنا بحب القهوة strong. أنا هاي قهوتي طبعا لازم، خلص هاي قهوتنا. لو أنت مش مسجل عضوية حطيت ال hot water انتهى الموضوع. لو مش مسجل عضوية بعد ما تتذوق هاي القهوة، شو الخطوة اللي بتعملها؟ وأنا أحكي لك حتى تحصل على هاي القهوة بدك تسجل عضوية معي. هذه دعوة لي ولا دعوة للي يسمع؟ دعوة للي يسمع وإلك. والله يا شباب، هاي القهوة دوقها أول. خلينا نعمل. أنت اعتبر نفسك أول مرة بتذوق القهوة، تفضل. بارك الله فيك. أنا لما بعملها ما بحركها، بلف المي بطريقة خلص لحالها. يحتاج ندخل دورة عندك. هي بدها يعني خلص. هاي القهوة، هاي قهوتنا، ذوق القهوة واعتبر نفسك تتذوقها للمرة الأولى. شو رأيك بقهوتنا؟ روعة. طب لحتى تحصل على كوب هذا القهوة، لحتى تحصل على السفر لهذا المكان الجميل وتسافر معنا كل سنة لبلد، المطلوب منك فقط انك انت تحصل على كود عضوية من خلالي أنا، وكود العضوية هذا بعدها تبدأ بالاستمتاع بكوب قهوتك وباقي المنتجات الرائعة اللي تستمتع فيها، وتبدأ فقط بالتعرف على شركتنا ومنتجاتها والنظام الشركة اللي بخليك أنت تتأهل للسفر. نعم. وللحصول على business. جاهز إنك أنت تنضم؟ أكيد أكيد. أهلا وسهلا. ربي يحفظك. إذا راح آخذ منك المعلومات وراح أسجل لك عضوية. على العلن، على العلن طبعا. free. شكرا شكرا. ما راح تدفع شيء، فقط بتدفع بالبداية ثمن فنجان قهوتك وبعد هيك بتحصل عليه مجانا. جميل. متفقين، deal. عمرك سمعت عن هذا المشروع؟ ابدا ابدا. مشروع جديد. لان هذا المشروع احنا داخلين مشاريع تحتاج راس مال كبير، تحتاج خبره كبيره وتحتاج جهد ووقت، فغالبا اغلب مشاريع 80 85 تصل 95% تفشل. لكن مشروع بدون راس مال اكيد النجاح فيه يعني فرصه اكبر وبدون مخاطره. اذا احنا عملنا استقطاب، عمليه استقطاب مباشر. عمركم شفتوا اسهل من هيك استقطاب مع اسهل من هيك عضو يستقطب؟ فقط اللي جذبه فنجان القهوة. شوفوا كيف رائحتها وبخارها وروعة القهوة. فهنيئا لك في القهوة، وهنيئا لك بجواز السفر هذا اللي حصلت عليه، اللي راح يخليك تلف كل دول العالم بإذن الله. ربي يبارك. أهلا وسهلا فيك.